ما زالت عشرات الحاويات المحملة بسلع مصرية مختلفة عالقة بمينائي طنجة المتوسط والبيضاء منذ أكثر من شهر، تحمل أسماء موردين مغاربة في تخصصات مختلفة يتكبدون كل يوم مصاريف كراء الأرضيات والتخزين لفائدة شركات الملاحة بقيمة 1300 درهم في المعدل لكل حاوية. وقالت الصباح التي أوردت التفاصيل إن الحاويات المصرية المحملة بأنواع من السيراميك والثوب والسجاد والسلع الغذائية والخضروات والفاكهة، إضافة إلى الحديد وفحم الكوك وبعض المحاصيل الزراعية والقطن والأجهزة الكهربائية والإلكترونية، تستوطن مساحات من ميناء طنجة المتوسط وبشكل أقل ميناء البيضاء، حيث تتكلف 4 شركات، 3 بالبيضاء وواحدة في طنجة، باستيفاء رسوم الإيداع والتخزين. وقال مستوردون مغاربة رفضوا الكشف عن أسمائهم إن الخسائر المالية المتراكمة منذ أكثر من شهر بناء على القرار غير الرسمي بمنع دخول الحاويات وبقائها في مصلحة الجمارك تقارب 12 مليار دون احتساب أصل البضائع المستوفى من الشركات المصرية. وأكد الفاعلون في مجال الاستيراد والتصدير أنهم يتابعون توتر العلاقات التجارية بين المغرب ومصر في الآونة الأخيرة، معبرين عن أمالهم في الوصول إلى حل في أقرب وقت ممكن، لأن من يدفع الثمن في آخر المطاف هم أصحاب الشركات المستوردة، إذ يعتبر أي يوم تأخير بمثابة ملايين الدراهم تحسب على الكلفة العامة. وأوضح هؤلاء أنهم لم يتوصلوا بأي إشارة لمنع استيراد بضائع وسلع بعينها من مصر،